قطع الاعناق ولا قطع الارزاق. عرفتوا هادي؟ كنت جالس مع واحد الاصدقاء ومعهم واحد السيد ما تعرفوش الصراحة، ولكن كانت عنده واحد الجرأة، عنده واحد الجرأة باش يعاود ليا واحد القصة مفادها انه هاد السيد هذا كان لاباس عليه، كان لاباس عليه، قال لك ما كان خاصو حتى شي خير، قال لك ومشى ليه كلشي في ظرف عام. علاش؟ قال لك حيت قطع رزق واحد السيد، قال لك قطع، هو كيعترف، قال لك قطعت لواحد السيد رزقو، جريت، قال لك درت لي مايني بيه باش نقطع لهذاك السيد رزقو، قال لك ما دارش عليا العام، قال لك مشى ليا كلشي، قال لي حتى من المراة والولاد تيعترف بها. وهاد السيد قال لك انا ما كانت خاصني الخير، قال لك كانت شي حاجة فوق لاباس عليه. تبلبلت، اقسم لكم بالله العظيم تبلبلت. وهذا الشيء رجعت هاد العيبه ديال قطع الاعناق ولا قطع الارزاق. راه شوف، راه اللي كيجري، اللي كيجري باش يقطع رزق شي واحد، هاد تسناها الشريف ما تعرفش كيفاش تبلا بها. اسمع.